عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1075. ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، والمبدأ الخامس وهو السلام. ونحن نستعرض تاريخ المعارك كما جاء في القرآن الكريم. الأخ ابن إسحاق اللي هو أول واحد كتب السيرة كتبها من دماغه، هو ذكر بني النضير، وذكر بني قريظة، وذكر بني مش عارف ايه، قنيقاع ولا مش عارف ايه، كلام جابه من دماغه. ربنا قال الذين، قال اهل الكتاب. واول حاجة ذكرها عن اهل الكتاب اللي هم الجماعة الذين تحالفوا مع الاحزاب حين حاصر الاحزاب المدينة. اللي كتبه ابن اسحاق قال لك اول حاجه بنو قينقاع، ومش عارف بعد كده بعد غزوه احد اظن، وبعد موقعة احد، وبعدين بعد كده بنو النضير ولا ما اعرفش ايه، وبعدين بعد كده بنو قريظه. لا، الترتيب ده غير كده. ولا بعد كده حدثت غزوه، يعني غزوه الاحزاب اللي هم غزوا فيها المدينه. ده غلط. اللي حدث على حسب ما نفهم من القران الكريم ان اول مواجهه كانت بين النبي عليه السلام والمؤمنين وبين الجماعه اللي هم سماهم الاخ ابن اسحاق سماهم بني قريظه. بعد كده حدثت مواجهه ثانيه التي جاءت في سوره الحشر. والشيء المهم جدا ان هو ربنا سبحانه وتعالى لما تحدث عن الجماعة أهل الكتاب اللي هم تعاونوا مع جيش الأحزاب، ربنا قال وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم، وقال وأرضا لم تطئوها، يعني أرض أنتوا لم تدخلوها محاربين، جات لكم كده ببلاش. فده الذي تفسره سورة الحشر في قوله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم سبح الله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من الكتاب من ديارهم لأول الحشر. يعني هنا بقى حرب ناس معتدين اللي هم من أهل الكتاب ومعاهم حصون زي الجماعة اللي كانوا متعاونين مع الأحزاب، وربنا وأنزل من صياصيهم، يعني من الحصون بتاعتهم. هنا برضو الناس دول لأنهم معتدين عندهم حصون. خلي بالك ما جاش أبدا كلمة حصون بالنسبة للمؤمنين، المؤمنين ما كانش عندهم حصون، بدليل إن هم لما هجموا من كل الحاجات دي راحوا عاملين خندق. يعني كان ممكن جدا إن هم يتحصنوا بالحصون بتاعتهم. الجماعة المعتدين اللي هم جنب المدينة كانت لهم حصون، منهم الجماعة اللي هم صياصيين مع حصونهم اللي هم الجماعة اللي تعاونوا مع الأحزاب، ومنهم الجماعة بقى التانيين اللي هم كانوا على وشك ان هم يحاربوا المؤمنين، وربنا سبحانه وتعالى تكفل بهزيمتهم. وده اللي قاله ربنا سبحانه وتعالى، قال هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم. هو الذي، يعني أنتم ما حاربتوش، هو الذي أخرج الذين كفروا من الكتاب من ديارهم من أول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا، لأنهم يعني قوياء جدا، أنتم مش كنتوا تفكروا أنهم هيخرجوا. وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله. هم ظلوا بتالهم أن هو الحصون بتاعتهم تعينهم بقى على الاعتداء ومش حد يقدر عليهم. ربنا قال فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. يعني إزاي بقى ما نعرفش، لكن أمشي وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. يعني ربنا سلط عليهم الرعب بحيث ان هم ابتدوا يخربوا بيوتهم، ياخدوا اللي فيها ويطفشوا، واللي يبقى منه ياخدوا المؤمنين. هو الذي أخرج الذين كفروا من الكتاب من ديارهم من أول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. يعني يا أولي الأبصار اللي بتفهموا اعتبروا
إن الذي يشقق الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ينتقم منه في الدنيا. وربنا قال ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. قال لك ذلك وأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. وبعدين كان طبعا سبيل زروع ونخيل وبتاع، طبعا سابوها مشي من الرعب. ربنا يقول ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. بعد كده بقى اللي كسبوا المؤمنين دول ناس من الخوف بتاعهم راحوا ماشيين وسابين بيوتهم وخربوها وخدوا اللي يقدروا عليه وسابوا الباقي. الباقي ده أصبح فيئا، والفيء هو غير الغنائم. الغنائم بتأتي بالحرب، لكن الفيء اللي هو بيأتي بدون حرب. فربنا يقول وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، يعني أنتم ما حاربتوش، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. هنا ولكن الله يسلط رسله، مش الرسل بمعنى البشر، الرسل بمعنى الملائكة. الملائكة اللي هي وما يعلم جنود ربك إلا هو، اللي أوقعت في قلوبهم الرعب. الآية اللي بعد كده الآية 7 ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل لكي لا يكون دولة من الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. دي الآية 7. طبعا هنا بتتحدث عن توزيع الفيء الذي يأتي بدون حرب، والذي يأتي يفيء أي إلى بيت المال، وإن هو بيتوزع على الله والرسول يعني للدعوة، وبين لا ذوي القربى لا ذوي قربى المقاتلين واليتامى والمساكين وابن السبيل، ما يروحش للأغنياء كي لا يكون دولة من أغنياء منكم. وبعدين وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. طبعا الجماعة السنجية يقول لك وما آتاكم الرسول يعني السنة، لا يا باشا كده الموضوع ده في الفيء. مين يتوزع بقى فين؟ قال لك للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله ولكم الصادقون. في فقراء مهاجرين سابوا بيوتهم سابوا أموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا واصبحوا فقراء، دول صادقون، دول صحابة محترمين، فدول بياخدوا من الفيء. بعد كده والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. الناس اللي هم استقبلوا المهاجرين فتحوا بيوتهم فتحوا قلبهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، الناس دول برضو لهم حق في الفيء. في بعد كده موقف للمنافقين. ربنا سبحانه وتعالى لم تر الذين نافقوا يقولون لاخوانهم الذين كفروا مع الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا وان قتلتم لننصرنكم والله يشهد انهم لكاذبون. الجماعه المنافقين بيتحالفوا مع المعتدين من اهل الكتاب ويقولوا لهم يعني لو قتلتوا هنقاتل معكم ولو طلعتوا هنطلع معكم. وربنا قال لئن اخرجوا لا يخرجون من ديارهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم لا يولون الادبار ثم لا ينصرون. المنافقون دول طبعا مش حد يعتمد عليهم في اي حاجه، دول ناس يعني ايه احسن ناس يفروا، فانت يقول لك في التصريحات وكل حاجه. وده حال الزعماء العرب على فكره، يعمل لك تصريحات يعني تعمل لك البحر طحينه، لكن عند الجد لا، منافق. لئن اخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم لا يولون الادبار ثم لا ينصرون. وربنا قال لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. دول انتم بخافوا منكم أكثر ما بخافوا من ربنا. وقال لك لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. دول بقى لأن ربنا سلط عليهم الرعب فهم عمرهم ما يجتمعوا، لأن تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. وعشان خاطر كده دايما يعملوا جدر
وحصون، لأنها يعني يظنون أنها تحميهم، لكن هم في حالة لما بيخافوا أو سابوا كل حاجة ومشوا. أهلا وسهلا بكم حبيبي ونرجوكم الحصص القرآنية في قناة أهل القرآن، موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.